دائما استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، دائما الصباح، عشيه. وين يروح؟ معليش قولها، ما راكش تصلي، ابقى استغفر، استغفر الله. شوف واش قال النبي عليه الصلاه والسلام: من لازم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. شوف، خير الدنيا والآخرة. وزيد بزيادة، شفت هذيك النقاط السوداء اللي راني ندير فيهم انا بعيني، بلساني، بودني، كذا، ام يروحوا، ما نخليهمش. لو كان نخليهم يطبع ربي على قلبي. انا كاينه واحد الحاجه urgent، انني ما نخليش ربي يطبع لي على قلبي، ما نلحقش الدرجه هذه. كل يوم، كل دقيقه، اليوم غلط، استغفر الله، استغفر الله وتوب اليه. كل دقيقه، كل ساعه نقول هذا الكلام باش دائما نمحي، ما نخليهاش تتلم عليا. اذا تراكمت عليك ذنوبك تغرقك في جهنم، نسال الله السلامه والعافيه.